أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا، المسمى في السماء أحمد وفي الأرض أبي القاسم محمد. السلام على الأقمار المنيرة في الليالي الحالكة من ولد علي وفاطمة، أولهم علي بعد محمد، وزهرتهم فاطمة بنت محمد، وآخرهم قائم آل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى من صار على درب الحسين وفاز بإحدى الحسنيين، إما النصر وإما الشهادة. بسم الله الرحمن الرحيم، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، صدق الله العظيم. هو ربيع القلوب ينثر بآلائه رياحين الأمل، ويعبق بأريج تلاوته عطر السعادة. إنه جلسة الأنس مع الرحمن، ولقاء العشق بين الخالق والمخلوق، وما أجمله من لقاء حين يردد الحبيب كلام المحبوب، فيتلوها ترانيم شوق وآيات عشق على مسامع القلوب لتطمئن بذكرها وتستكين على وقع أنغامها ليرضى المحبوب، ويزهر في حناياها ربيعا دائما في فصول حياته. نبقى الآن مع آيات من القرآن الحكيم يتلوها الأخ الشيخ مصطفى كريم، فليتفضل ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. قال تعالى في كتابه العزيز، بسم الله الرحمن الرحيم، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون، صدق الله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله فجعل من دون ذلك فتحا
نصرك هز الدنيا ولنا مع كل نصر حكاية حكاية وعد صادق وما النصر الموعود إلا من عند الله وصدق الله العلي العظيم. فيا أيها القارئ بآيات الانتصار قف عند نصر تموز واتلو على مسامع الأزمان أسطورة الرجال الرجال
وقل فيهم مقولة الأبطال الأبطال، واطبع على جبين تضحياتهم قبلة الامتنان، وصافح أكفهم وارفعها راية على قمم الوجدان، ولملم تراب أقدامهم وانثرها عطرا في أفق الزمان، فإنهم والله رجال الله في الميدان. ترصعوا بنصرهم جواهر عز من ياقوت ومرجان، احكي عنهم أيها القارئ فوالله ذكرهم يطيب الأنفاس ويبعث في أرواحنا أنسا من روح وريحان، ويرفع هاماتنا كرامة وعزة وعزيمة وإقدام. وها هو مدادهم اليوم يسطر مجدا وشرفا على أرض استبيحت من رجس الشيطان، فهبوا ثائرين وأقدموا لا مبالين، أوقع الموت عليهم أم وقعوا على الموت، ليكتبوا نصرا جديرا على مشارف نصر تموز المشرق دوما بالانتصارات. فطوبى لكم يا أشراف الأمة، طوبى لكم يا كل الحكاية من بداية النصر إلى النهاية في كل زمان وعلى كل أرض ومكان. فلنستقبل وإياكم الفرقة الهرمونية الموسيقية في جمعية كشافة الإمام المهدي بقيادة المتألق علي باجو، والبداية مع النشيد الوطني اللبناني. سلم على استضافتنا الكريمة، كل عام وانتم بألف خير، كل نصر وانتم بألف خير. نحن في محضر الشهداء ومحضر الشهادة، لابد ما انه نتوقف مع مقطوعة خاصة للشهداء بهالأمسية المباركة، وبحب انه وجه كمان تحية محبة لقسم الكورال لمشارك معنا مع الفرقة الهرمونية لجمعية كشافة الإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف.
اللي هن نخبة من فرق الأناشيد اللي واكبوا المقاومة منذ بدايتها. وبدي خص كمان بالشكر ضيفنا وحبيبنا الأستاذ شادي عيدموني اللي دايما بيرافقنا من منطقة جبيل، لنأكد على الشراكة المستمرة بهذا الوطن. وتحية كمان للأستاذ شادي، للأستاذ محمد محايدلي والسيد إسماعيل عباس بلبل المقاومة. أنا بدي أتشكركم، وإن شاء الله نحن حيكون في إلنا تحية لسماحة السيد الإمام المغيب السيد موسى الصدر وللسيد عباس الموسوي والحج عماد مغنية، بالإضافة إلى المقطوعات الوطنية. بتمنى أنكم أن تنال إعجابكم، وأهلا وسهلا فيكم، كل عام وأنتم بألف خير. لبنان يستحق أن نفديه ومن دم الشهيد.
وجوعك صوبي حول طارت عنا غيبتنا يطول عمرك ما تطول يا رايح على ضيعتنا برجوعك صوبي حول طارت عنا غيبتنا يطول عمرك لا تطول هالضيع في اتربيت ومغيب الضياع اللي فيها تربيت ومغيبها بيت وبيت فيها محبيت وحبيت ولبيت الحب الأول فيها محبيت وحبيت ولبيت الحب الأول والله طالت غيبنا ويطول عمرك لم Thank you.
تضوي حتى عينين السما تسمعكم علو صرخات الحرية. صوت الحرية عم يندر من برج الشمس المضوية حتى عينين السما تسمعكم علو صرخات الحرية. لا يبقى فقير ما عنده رغيف، لا يبقى قوي محتل ضعيف، لحق يموت وتنهد بيوت ويتكسر نوم المساكين. بالاتحاد بنصون بلاد والأرض بتعطي خير وزاد، والشعب هو بصير القوي ما بيقبل ظالم ولا استعباد. يا الأرض وإنتو ترابا عمال وشعرا وفلاحين، شو هم الأرض وهم ترابا أرض اللي أغلى بالتحديد. لا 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 تزرع وتبارك، لا يبقى عدم ولا يبقى يباس. وأهل الأرض الأرض كبير بتساع بيوت لكل الناس، خلي إيديكم تزرع وتبارك، لا يبقى عدم ولا يبقى يباس. السما تعطيكم كرم وجود والأرض محبة وعد اليسود، ونعيش أحرار شرفاء وصوار على اسم الناس المقهورين. بالاتحاد بنصون الله والارض بتعطي خير وزاد، والشعب قوي بصير القوي ما بيقبل ظالم ولا استعباد. يا اهل الارض وانتو ترابا عمال وشعرا وفلاحين، شو هم الارض انت. لا حبيبي.